السلام عليكم الدراري الدريات، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. كنتمنى من الله عز وجل تكونوا كلكم بصحة جيدة وباحسن الاحوال. كيف ديما فيديو جديد، افاده جديده. اليوم فيديو مختلف فيه واحد النظرية ولا واحد الملاحظة اللي ربما بزاف منكم ما تيردش ليها البال، اللي هي ديال الرادكو. الرادكو البنات ورادكو الدراري راه معروف، كاين في الذهب، كاين في ال plaqué or، ومعروف عليه ما تيموتش، يعني خدام على طول العام، يعني خدام في الصيف، في الشتاء، في الخريف. دابا الاشكال اللي كاين الاخوان ما بين هاد الجوج، ها نتوما كما شفتوا في الاول، هذه السلسلة ديال الرادكو، voilà كما تشوفوا الطابع ديال السانتيستين، والطابع كاين في ال gourmette، كاين في السلسله. ها هي هذه دابا ديال l'acier inoxydable، ياك كنا متفقين عليها، وراني déjà شارح لكم الطريقه، déjà قلت لكم ها كيفاش تعرفوا l'acier، ها كيفاش ما تعرفوش l'acier. donc حتى لهنا واضح. بالنسبة للشكل الثاني فهانتوما كما تشوفوا حتى هو رادكو، رادكو غليظ، هذا رادكو غليظ، وكما كتشوفوا حتى هو فيه الطابع ديال سانتيستيل، voilà حتى هو l'acier inoxydable. هانتوما الدريات، هانتوما الدراري. دابا كلكم اتفقتوا باللي هادو بجوج ديال l'acier inoxydable. هانتوما نعاود نوريكم هذا الرادكو الغليظ، ها هو الرادكو الغليظ، طابع رفيف التيكيتا ديال سانتيستيل. بالنسبة للشكل الاخر ها هو هذا رقيق، وكما شفتوا حتى هو سانتيستيل في التيكيتا. دابا اللي ما عارفش فيكم، اللي قلت ليه هذا راه l'acier غيقول لي اه، واللي قلت ليه هذا الشكل الاخر راه l'acier غيقول لي اه، وهذا الشيء غلط. donc تبعوا معايا تشوفوا الفرق. ها انتم الاخوان، ها انتم دابا شوفوا لي اللون، شوفوا لي اللون ديال هادي، ها هي شوفوه دابا هذا اللون ديالو برونز شويه، ياك؟ شوفوا لي هاد الشكل هذا من هنا تيبان شو الصفوريه اللي فيه، شو الصفوريه تيبان صفر معيق مشعشع، ياك؟ وراه ردوا البال الاخوان، الله يجازيكم بخير من هاد القضية هادي، راه حيت كاينين شي حريفيه ما تيخافوش الله، تيقول لكم هادي حكا راه ديال l'acier inoxydable، هادي راه ماشي ديال l'acier inoxydable، وانا خديتها بالعاني كمثال باش نجيبها وندير لكم عليها فيديو. هادي راه ماشي l'acier inoxydable، واخا تشوفوا التيكيتا، ها هي التيكيتا سانتيستيل، ولكن راه ماشي l'acier inoxydable. ها نتوما الاخوان اللون، اول رمز ولا اول دليل غيبين لك بلي راه ماشي l'acier inoxydable. شوفوا اللون ديالها كي داير، معيق صفر، صفر بزايد معيق، يعني كما تنقولوا حنايا مشعشع. حاجة اخرى، طابعه الدريات، طابعه الدراري، وما كاينش. فين هي ديك اللعيبة تكون في السلسله؟ فين هي اللي مطبوعة فيها style؟ ما كايناش. هانتوما ما كايناش. دايرين لك هاد الكرتونه هادي تتجي في الميكا، وانت كما عارفش تقول لي خويا واش l'acier هادي، واش l'acier inoxydable، واش حاجة مزيانه؟ تيقول لك oui خويا حاجة مزيانه، راه التيكيتا راه سانتيسي، راك عارف l'acier هادي باقي يبقى عليك بلاطة. هادي راه ماشي l'acier inoxydable. ها هو l'acier inoxydable d'origine، هو هذا اللي غنوريكم. ها انتم ها هي شو اللون ديالها مقارنة مع الاخرى، راه كاين بزاف ديال الفرق. ها انتم هادي ما صفراش، شو اللون ديالها دابا ملي زوميت عليها برونز. وهذه ال gourmette ديالها شو تبارك الله كي دايره، شو ال finition بعدا فيها كي دايره. ها انتم شحال فيها لا ذهب، ها هي l'acier inoxydable. شوفوا اللون الدريات، اللهم بارك اللهم بارك. هذه راه في اللبسه ديالها الله خطير. المهم الاخوان ما نزيدش نطول عليكم الفيديو، ردوا البال هاد الصفوريه المعيقه بعدوا منها. واكثريه الناس تيبيعوا ولا تيديروا التيكيت للسناسل على اساس هكا، فهمتيني، على اساس بلي راه l'acier inoxydable، ولكن هي راه ماشي l'acier inoxydable. والناس كتاخذ على اساس l'acier inoxydable، في الاخر تتبيع وتشري وتيخسروا الناس، وفي الاخر تتخسر ال client وتتخسر التجارة ديالها. donc ردوا البال الله يجازيكم بخير من هذه القضية هذه. وكاينه قضية اخرى اللي هي ديال السناسل، يعني سلسلة مثلا هذا مثال قدامكم دابا، هذه اللي هنا على اليمين ديال الكلاش، هذه سلسلة ياك. هذه l'acier inoxydable بالطابع بكلشي. دابا شوفوا لي هاد العمارة هذه اللي هنايا. الاشكال شنو؟ تيعطيوك هاد السلسلة هذه فيها هاد العمارة هذه، تيقول لك راه l'acier inoxydable. هو راه ما كذبش عليك، هو راه l'acier inoxydable السلسله، ولكن العمارة لا، ماشي l'acier inoxydable. دابا شوفوا لي l'acier inoxydable كي داير، هذه ديال الكلاش. وشوفوا لي هاد العمارة العادية ديال البديل الذهب عادي، راه كاين فرق بزاف، فرق شاسع. donc الله يجازيكم بخير، حنا تنديروا هاد الفيديوهات التوعوية باش الناس تفهم، سواء الناس ديال التقسيط سواء الناس ديال الجمله. ما بغينا حتى شي واحد يتصيد، بغينا كلشي يعيق، كلشي يفيق، كلشي يعرف شنو كاين. والله يسر للجميع. وما تنساوناش بقلب والاشتراك في القناه، ولا عجبكم فيديو خليو لي commentaire زوين باش ديما نزيد لكم فيديوهات. وهذا ما كان، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.